الفتلاوي، هاي 7 ب7، هاي مكتبه حرقوه. خاف تقولون المتظاهرين يبوقون، اشرف ناس بالعراق هم. شوفوا شلون حرقوهم، ما تقولون يفرهدون. هذا مكتب ارادي، هاي ابطال العراق، شوفوهم. واحد يقول عندهم نوايا سلبية، ضرب. هذا حق العراق، هذا الفاجين الفاسد هو هذا. هاي الابطال، لا احترق الورات مال العالم، هذا غلط. هاي تحكون على العالم بيها، شوف هاي جناس العالم، شوفوا تحكون على العالم بيها، هاي جناس العالم، شوف تحكون على الشباب نعيدكم. هاي هي هاي الفتلاوي، هاي ابطال العراق، هاي ابطال العراق، هاي ابطال العراق. هاي ابطال العراق. مكتب اراده مال الفتلاوي. ضامنين عملاء، ضامنين كل يحكون على العالم.